راح ننطي كادر Englishers امثلة بالعراقي ولازم ينطونا بديلها بالانجليزي. Cut your ابدع لي. Retake, retake, 'cause I think. يزيد الطين، يزيد منه، يزيد مد رجلك على قد غطاك. مد رجلك على قد غطاك. Yes. يعني هو المثل هذا يعتمد على ايش قد طول رجلك، بس هو حسب اللي جاي اتذكره، يعني cut your coat according to your cloth. اها، اعطيني المثل: من شب على شيء شاب عليه. Is there anyone? I think there is. I can't think of anything except always has been, always will be. يزيد الطين بله، اعطيني شيء مشابه له بالانجليزي. Add fuel to the fire. Yes, that is correct. ابن الحلال بذكره. The son of halal in his mention. الله. Speak of the devil معروفة، بس اكو وحدة يعني ما سامعين بيها هواي صراحة. شنو هي؟ Talk of an angel, you'll hear his wings. صح، ابداع. Let's go for the teacher. السلام عليكم، راح اعطيك مثل بالعراقي وتنطيني بديله بالانجليزي. Go ahead. الماطور چتال صاحبه. The bike is the killer of his own. ابداع، بطل، صفقوا له، صفقوا له شباب. Clap for her, clap for her, please. Good job, good job.